السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد. احنا النهاردة عند مملكة مول فيديو المايوهات الولادي والبناتي من اول مواليد لحد السن المحير، وبدأ الاسعار معانا من 70 جنيه. هنشوف كل حاجة، مقاسات واسعار وخامات. بس قبل ما ابدأ الجولة انزلوا اضغطوا على اللايك الجميل عشان الفيديو يوصل معانا لاكبر عدد من الناس، وخير الناس انفعهم للناس، ونبدأ الجولة على بركة الله. كل اللي بيسأل على العرض القديم، يا جماعة العرض خلص بتاع المايوهات، المرة دي في عرض موديلات جديدة بأسعار جديدة. صح كده يا استاذ محمد؟ الاسعار بادئه معانا من كام في المايوهات؟ 75 جنيه 75. ده فيديو مايوهات الاطفال لحد السن المحير. تمام، هنبدا بايه معانا؟ هيبقى حاجه زي كده، حاجه زي كده، ارفع لنا بس لفوق ياخدوا عليها سكرينات. سن 12 سنه ده موجود لحد 12 سنه. تمام، عامل كام ده؟ ده عامل 100. ده عامل 100 جنيه. تمام، 100 جنيه. الوان ولا اللون ده بس؟ لا الوان كتير طبعا، الوان كتير منه. تمام، وادي البوستر. بصوا ارفع لنا بس ياخدوا عليه السكرين. ده يمشي بناتي واولادي، وقلنا عامل 100 جنيه لحد 12 سنه. تمام، في ايه معانا تاني؟ بصوا حاجه زي كده، بصوا الشياكه دي. ده لحد كام سنه ده؟ برضه لحد 5 6 سنين، من 4 سنين لغايه 10 سنين. من 4 ل 10 سنين، وعامل كام؟ ده عامل 75 جنيه 75 جنيه، حاجه زي كده، يبقى ب 75 جنيه. تمام، في ايه معانا تاني؟ ده لو بوستر ولا؟ ده بوستر. تمام، بصوا حاجه زي كده برضه، هيبقى سعره كام ده؟ 75. ارفعوا لنا بس ياخدوا سكرين. ده برضه هيبقى ب 75 جنيه، ومقاساته لحد كام؟ لحد 10، من 4 ل 10. من 4 ل 10 سنين وب 75 جنيه، تمام. بصوا حاجة زي كده. عامل كام ده برضه؟ 75. 75، كل ده مقاساته لحد 10 12 سنة. ب 75 جنيه، تمام، حلو قوي. وكل موديل ألوانه موجودة صح؟ كل موديل ألوانه طبعًا. تمام. ماشي. عايز كده؟ اللي عايز الأسود البنطلون بقى، مش الشورت، حلو قوي. أولادي عامل كام ده؟ ده عامل 100. ده عامل 100 جنيه، مقاساته لحد كام برضه يا أستاذ محمد؟ لحد 12 سنة. لحد 12 سنة، تمام. 12 14، بس بص دي نسبة ليكرا فيه. في ليكرا، تمام، هياخد وضع الجسم، بياخد بصمة الجسم كده، حلو قوي. ووتر بروف. ووتر بروف، تمام. بصوا معانا حاجة زي كده برضو بناتي، ده برضو لحد 10 12 سنة. 75 جنيه. ب 75 جنيه برضو لحد 10 12 سنة. تمام، عايز أقول لكم الخامات برضو كويسة جدا. بصمة الصوردة. وسوستة ورا لسولة اللبس، بصوا السوستة معانا واخدة لحد نص الظهر، عشان يبقى سهل جدا في اللبس، لأنه نظام سلوبيتا طبعا. تمام، ادينا البوستر كده نشوفه. ده شكل جديد، حاجة زي كده. عامل كام ده برضو؟ ده 75 جنيه. ده 75 جنيه، ده يعتبر كم وسلوبيتا كاملة، مش هوت شورت. حلو قوي قوي، 75 جنيه. وعايز أقول لكم من هنا كمان اللي هي أستك، شكله تحفة قوي. تمام، بصوا حاجة زي كده برضو، شكله حلو قوي. ده لحد كام سنة برضو ده؟ ده لحد كام سنة؟ لحد 10 سنين. لحد 10 سنين، طب وسعره؟ 75 جنيه. طب افرض لنا بس ياخدوا عليه سكرين، بصوا من ورا ظهره، الظهر بتاعه تحفه، والسوسته كمان له نص الظهر والوش كده، وده قلنا 75 جنيه برده. تمام، ماشي. حاجه زي كده برده، حلو قوي، نظام احسن من الهوت شورت لما بيبقى قطعتين، ده بيبقى سهل جدا وامان جدا ان هو ما يتقطعش، ما ينزلش، والولد بيعوم، حلو قوي. عامل كام ده برده؟ 75 جنيه. 75 جنيه ده برده 75، بس في حاجه كانت ب 100 يعني، ده 75. في موديلات 300، عايز اقول لكم ده كله الخامات دي كلها ووتر بروف. وعايز اقول لكم السوسته من ورا عامله ازاي لحد نص الظهر، يعني عشان ماشي. تبقى سهل عليكم بس في الايه، في اللبس. فين البوستر بتاع ده برده؟ ماشي، ورينا كده، بصوا شكل البوستر اهو، ده شكله في اللبس. عامل كام قلنا ده برده؟ 75 جنيه. ده برده هيبقى ب 75 جنيه النهارده. كل المقاسات لحد 10 سنين. لحد 10 سنين. لحد 10 سنين في الموديلات ام 75. صح، بس في موديلات لحد المحير صح؟ المحير هنشوفها برده معانا، تابعوا الفيديو للنهايه. تمام، ماشي، ورينا البوستر ده برضو، حلو قوي ده. بصوا جايب لكم بس ياتشير كمان، حلو قوي. عامل كام ده برضو؟ 75 جنيه. 75، كل ال 75 لحد 12 سنه يا جماعه، عشان بس ايه ما تسالوش ولا تفتكروا ان هو في مقاسات كبيره. ثلاث رسومات، سبونج بوب، بصوا سبايدر مان وسبونج بوب. تمام، حلو قوي. تمام، بصوا رسمه القطه دي، دي رسمه ثانيه برضو بنات، حلو قوي. كات عايز اقول لكم الرسمه 3 دي، فشكلها تحفه. ارفعوا لنا بس لفوق يا استاذ محمد يبان. ده برده 75 جنيه. 75 جنيه. 75 جنيه. 80 جنيه. ده 80 جنيه، حلو قوي. مقاساته برده لحد 12 سنه. حلو جدا جدا، الرسمه 3 دي تحفه، والخامات حلوه قوي قوي. عمال ابص لكم بس الظهر بيبقى اسود ساده. تمام، بصوا حاجه زي كده ساده برده، ده 75 برده. 75 جنيه. انت جايب لنا كل المقاسات، يعني بيبتدي المقاسات من اول ده صح؟ لحد برده 12 سنه؟ لحد 12 سنه برضو. الرسمه اللي في الجنب دي اللي بتختلف، بصوا الناس بقى اللي بتحب الحاجات الساده برضو.
حلو قوي. ده برضه 75؟ لا ده 90 جنيه. ده 90 جنيه مقاساته برضه لحد 12 سنة. لحد 12 سنة وعامل 90 جنيه. بيختلف في ايه؟ مع ان الخامة واحدة. لا عشان ده ولادي. اولادي. حلو قوي تمام. حاجة زي كده برضه. سعره 75 ده برضه صح؟ ده 75 جنيه برضه المقاسات ل 12 سنة. عمال انوه عن المقاسات عشان ما حدش يفتكر ان ده موجود منه المحير. ده من اول 3 4 سنين لحد 12 سنة. تمام. ماشي. تمام معانا ايه تاني؟ كده خلصنا مصنع الساسة. تمام ده مصنع خلصناه. نخش على مصنع تاني. لينا تكس. لينا ملوش بوستر ده. ملوش بوستر. حاجة زي كده. دي تعتبر قطعة واحدة ولا قطعتين؟ قطعة واحدة. جيبة. تمام هي نظام سلوبيتا برضه بس بجيب. حلو قوي. ارفعوا لنا طيب بعمل كام ده؟ ده عامل دي عامل كام؟ 100. ده عامل 100 جنيه لحد المحير. كل اللي هنشوفه دلوقتي مرحله المحير. مرحله المحير برضه في له حته تاني. تمام ماشي. ده 100 جنيه. من البوستر كده نشوفه مع بعض. بصوا حاجه زي كده برضه. ده كله نظام سلوبيتا. ده سعره كام برضه يا استاذ محمد؟ ده برضه هيبقى ب 100 جنيه مقاساته لحد المحيرات. ويمشي انساتي كمان يعني يمشي انساتي. حلو قوي لحد 16 سنه انساتي. من 12 ل 16. تمام هو محيرات. حلو قوي يمشي انساتي والله مقاساته مرتاحه قوي. بصوا المقاس معانا حلو قوي. يلبس زي اكس لارج كمان يعني. ده برده سعره عامل كام يا استاذ محمد ده؟ ده 100 جنيه. ده برده عامل 100 جنيه. تمام ده الجوتشي. ماشي محيرات. والخامات حلوه قوي برده. تمام حاجه زي كده. ده اطفالي بقى. بص شكله حلو قوي. انا شفت على المانيكان تحت برضه حلو جدا. تمام. بصوا سلوبيتا جيبه هي ليها. بصوا شورت من تحت. شورت كده. تمام. وفوقها فستان كده. وفوقها الفستان كده شكلها في زي اللبس كده. ارفعها لنا طيب عامله كام دي؟ اعدلها لنا. عامله 65 جنيه. دي هتبقى ب 65 جنيه مقاساتها لحد كام؟ لحد 10. لحد 10 سنين؟ تمام. دي لحد 10 سنين عامله 65 جنيه. 65 جنيه. تمام. عايز اقول لكم بصوا شكله حلو جدا ومعاه كمان الواتش شورت بتاعه. يعني امسكوا لنا مع الحماله دي يا استاذ محمد. امسكوا لنا الحماله بقى مع ايدتين بس كده. تمام. بصوا المايو ده قطعتين يعتبر عامل كام؟ ده 75 جنيه. 75 جنيه مقاساته لحد 10 سنين؟ 10 سنين. لحد 10 سنين 75 جنيه. تمام. عايز اقول لكم حلو قوي وخامته مختلفه قوي. يعني مش ووتر برو. هي خامه عبايات كده كانت طالعه. لا ووتر برو. حلو قوي. لا ده حفر مش ووتر برو. ووتر برو. حلو قوي. بس هو عامله حفر. حفر. حفر ووتر بروف. تمام. ورينا البوستر ده برضه. بصوا الشكل ده برضه. شكل تاني مختلف بس مش ده شكل البوستر يا جماعه. على كلوشه. حلو قوي. ده على كلوشه. شكله تحفه ومن فوق كمان معانا هنا مفرغ وبيتربط من الجنب شكل حلو قوي. عامل كام ده؟ 75 جنيه. 75 جنيه مقاساته لحد كام؟ كل المقاسات. لحد كام سنه؟ 10 سنين. لحد 10 سنين مش كل المقاسات لحد 10 سنين. بصوا حاجه زي كده برضه. عامله كام دي برضه يا استاذ محمد؟ 75 جنيه. 75 جنيه برضه لحد 10 سنين برضه. لحد 10 سنين. يعني هنا في مرحله من 3 سنين لحد 10 سنين وفي من 10 لحد المحيرات. تمام. الفيديو ده في فيديو تاني هعمله لكم حريمي ان شاء الله مقاساته لحد 9 اكس. الناس اللي كانت بتسال عن المقاسات الكبيره. تمام. بصوا حاجه زي كده شكله حلو قوي قوي. ده معاه برضه الواتش شورت بتاعه عشان بس يبقى للعلم. فضلنا معاه بس ياخدوا سكرينات عليه. بصوا حاجه زي كده برضو هيبقى عامل كام؟ دي 75 جنيه. 75 جنيه برضو حلو قوي قوي. والخامه دي مختلفه قوي عن المايوهات اللي بنشوفها. حلوه جدا. تمام. ده مقاسات كل ده لحد 10 سنين. عايزه كده. بصوا حاجه زي كده برضو ولادي. اولادي. حلو قوي قوي. اعدلهم لنا بس لفوق. ده هيبقى عامل 100 جنيه وسعره برضو لحد 10 سنين مقاساته قصدي. مقاساته لحد 10 سنين. تمام. ماشي. كل راس مريض تاني برضه ب 100. بصوا ده 100 جنيه مقاسات لحد 10 سنين وعامل 100 جنيه يا حبايبي. هي رسمه بس اللون اللي بيختلف. اللون المختلف يعني كل رسمه الوانها والظهر اللي بيختلف لونه. تمام ماشي. في دي برضه. بص حاجه زي كده برضه عامله كام؟ ده 100 جنيه. 100 جنيه برضه. تلبيزه سمول وميديوم ولارج. تمام حلو قوي. ده يعتبر اصغر مقاس فيه يعني يلبس زي اول المحاير برضه. تمام. عايزه كده حاجه زي كده. اعدلها لنا بس كده. دي عامل كام برضه؟ 75 جنيه. 75 جنيه لحد ده 100. ده 100. ده 100 جنيه مقاساته لحد كام؟ كل المقاسات
كل مقاساته لحد السن كام؟ لحد 10 سنين. بصوا لحد 10 سنين افرضوا لنا بس ياخدوا سكرينات. بصوا ده لحد 10 سنين عامل 100، بس عايز اقول لكم الخامه دي اتقل من اول خامه شفناها، عشان انتوا بتسالوني على الخامات، الخامه دي احلى، حلوه قوي. تمام، ده جديد ده برضو. ده شورت. ده قطعتين. ده شورت. شوفوا شكله تحفه، حلو قوي. دي القطعه الثانيه، انا عايزاك تمسك لي الشورت الجيبه معايا تبين ايه الجمال ده. بصوا القطعتين دول عامل كام ده؟ ده؟ لا عامل 65 جنيه. 65 جنيه حاجه زي كده، نفس الشكل ده هيبقى ب 65 جنيه، موجود معانا بكل الوانه. دي القطعه الثانيه. دي القطعه. بصوا ادي قطعه وادي قطعه، ده هيبقى ب 65 جنيه، حلو قوي. تمام، الوان كلها متاحه منه. عايزين نقول في موديلات كتير بس عشان وقت الفيديو ما يطولش معاكم. في هنا موديلات حاجه زي كده. بناتي. بصوا الجمال ده. شكله تحفه، عامل كام ده برضه؟ 70 جنيه. ده عامل، طب ادفع لنا ياخدوا سكرين ملحقوش بس. بصوا حاجه زي كده هتبقى ب 70 جنيه، مقاسات لحد كام؟ لحد 8 سنين، لحد 8، مقاس 8 مش 8 سنين. حاليا موجود دلوقتي 4 و 4 و 6. 4 و 6 اللي موجودين من ده. الشكل ده يبقى موجود 4 و 6. 4 و 6 بس. يعني مقاس زي 3 سنين لحد مثلا 5 سنين. 3 سنين، 3 سنين. تمام. 3 سنين، ماشي؟ حاجه زي كده. في حاجه زي كده برضه. ماشي؟ مقاساته موجوده كلها ده ولا ايه؟ لا برضه مقاساتي ايه؟ مكسره. مكسر منه. تمام، عامل كام ده؟ من 4 ل 6. ده عامل 70 جنيه. عامل 70 جنيه حاجه زي كده. تمام. بس دي مقاسات مكسره، انما اللي شفناه في الاول مقاساته كلها موجوده. متاحه. كل مقاساته متاحه، ايه الجمال ده؟ حاجه زي كده. حاجه زي كده، عايز اقول لكم شكله تحفه قوي ده. عامل كام ده برضه؟ 70 جنيه. ده ب 70 جنيه. نزل عليها خصومات. كل دي حاجات نزل عليها عروض، بس الحاجات شكلها اعلى. اعلى قوي من الحاجات دي كمان. ومن ورا الظهر مفرغ معانا. بصوا الجمال، حلو قوي قوي. واخد تواك من هنا كده، شكلها حلو جدا. بصوا البوستر زي كده. برضه مقاسات مكسره؟ مقاسات مكسره. ولا موجود منه؟ لا مقاسات مكسره. ماشي. تمام، يعني موجود منه مقاسات ايه طيب؟ 4 6 8. تمام. 4 6 8. يعني مقاسات ومقاسات فيه. مقاسات ومقاسات. تمام، عامل كام ده؟ ده 75 جنيه. 75 دي الجيبه؟ دي الجيبه. دي الجيبه ودي الفستان من فوق. تمام. ماشي. الجيبة على فكرة شورت كمان من هنا. واخدة شكل الأندر من هنا، شكلها حلو قوي. زي ما أنتم شايفين كده. ودي القطعة اللي فوق كمان. حلو قوي. تمام. قلنا ده عامل 80؟ 80 75 جنيه. 75 جنيه اللي زي ده. خصومات كان ب 100 جنيه. تمام، ده كان ب 100. ماشي. وحاجة زي كده برضو. طفيات. ده الظهر بتاعها. ادينا وشها بقى عاملة كام دي؟ دي 75 جنيه. 75 جنيه. كله 75 جنيه. حلو قوي، 75. ماشي. دي مقاس 4 كمان. ماشي. تمام، ده برضو. كل دي مقاسات مكسره اللي بنشوفه ده، اللي شفناه في الاول مقاساته كلها موجوده. ده عامل 75 برضو؟ ده 75 جنيه. ماشي. تمام. بصوا حاجه زي كده برضو. عايزه كده برضو؟ مقاسات برضو مكسره. تمام، ده عامل برضو 75؟ 75 جنيه. 75 جنيه برضو. تمام، وده شكله في اللبس. ما عدا مقاس 8 بس. كله من عدا مقاس 8 ده. مقاس 6 4 سنتين 3 4 لغايه 5 سنين. لحد 5 سنين. لحد 5 سنين. تمام. ماشي؟ تمام. في حاجة زي كده. حاجة زي كده برضه؟ ده مقاس 2 منها. دي معاها برضه الأندر بتاعها. لا مش الأندر، دي بتاع القطعة اللي فوق. تمام. ماشي؟ ودي المايون. دي القطعة اللي فوق اللي بتتربط على الصدر من فوق دي. وده المايون. تمام، قلنا عامل كام ده؟ 75 جنيه، كل ده 75. ده 75، كل ده حاجات مكسر سعرها، عشان المقاسات فيها مكسرة برضه، يعني حاجة شيكة كده. عامل كام ده برضه؟ 75؟ 75 جنيه. 75 جنيه، ماشي. شكله تحفة، والعقد اللي جاي معاه جديد قوي، إن يجي عقد مع مايو ده، ف حاجة حلوة قوي. دي نازل هدية. تمام. تمام. عاملة كام برضه؟ دي عاملة 70 جنيه. 70 جنيه، تمام، مقاسات برضه مكسرة. ودي المقاسات. تمام، تعبتك معايا وشكرا على فيديو الأطفال ده، في فيديو مايوهات حريمي هتلاقوه على القناة، مقاساته نازلة لحد 9 إكس صح؟ تمام، بأسعار وموديلات جديدة خير اللي صورناها قبل كده، وأشوفكم على خير في جولة جديدة إن شاء الله. هنيجي بقى للعنوان، واللي عايز يوصل مول مملكه يوصله ازاي؟ احنا واقفين دلوقتي في شارع الجيش، واللي بعمل عليه زوم ده كوبري الازهر. هننزل محطه مترو العتبه وندخل شارع الجيش، وهنمشي لحد محمد حسين بتاع اليميش. هندخل الدخله اللي جنبه دي على طول، اسمها دخله الشوازليه. دي كمان لكل اللي حابب يروح مول القدس او محلات كتير صورنا فيها، هوريها لكم معانا برده واحنا ماشيين.
على اول الشارع هتلاقوا سنتر الرحمه او البوابه دي، بعدها على طول زكريا عبد الموجود، وهنفضل مكملين الشارع ده. هيقابلنا فيه محلات سوري كتير، دخلي ولانجري ومحلات مفروشات، حاجات كتير جدا جدا هنشوفها معانا، وهديكم بعض علامات كمان. هنفضل مكملين كده، وهيقابلنا كمان على الشمال محل قمر للكاجوال، اسعاره حلوه جدا وعملنا منه جوله حلوه قوي. هنوصل لحد العماره اللي في الوش دي، وهندخل من الممر اليمين اللي جنبها، هيكون على اوله كمان محل كاجوال بتاع كل يوم جديد اللي هو ده. هنكمل بعد الممر كده ونفضل مكملين. الممر ده برضو فيه مكتب الحاج صلاح درغام ومكاتب تانية كتير جدا. هنفضل مكملين كده، وهيقابلنا على شمالنا كمان بعد الممر اسيا كيدز، عملنا منه جولة حلوة برضو. هنكمل هنلاقي القدس مول، هنكمل بعد مول القدس كمان، دي البوابة التانية بتاعته حبيت اوريها لكم. هنكمل بعد مول القدس كمان زي ما انتم شايفين، وهنمشي على طول مش هناخد لا يمين ولا شمال. زي ما انتم شايفين قابلنا محلات كتير جدا في الطريق. بصوا حبايبي هنفضل ماشيين كده معاكم لحد قبل مسجد الشواذليه كده، كنا قربنا خلاص من مول القدس. هو قدامه على طول كمان على الشمال محل اسمه نسر الشرق، برضو دي علامه مميزه. كده كنا وصلنا خلاص لمول مملكه، ودي اليافطه بتاعتهم. واشوفكم على خير في جوله جديده ان شاء الله.